السلام عليكم. اليوم غنشوف معكم واحد التقنية مهمة جدا، غتفيدكم بزاف، ضروري خصكم تضبطوها بقى تخدموا بها. الا وهي داكشي اللي قالك انت بين ولا استنتج كتنطلق منه. باغ اكزومبل، في هاد الاسئله الف باء جيم غنطلقوا لا من هذه ولا من هذه ولا هذه. بيان سور غنطلقوا من هذه ونحاولوا نوجدوا شي علاقه مع هذه اللي بينا في الاول. فاش نلقاو ديك العلاقه كنتميو راجعين باللور. دابا غتشوفوها مزيان فاش غنابليكيها على هاد الامثله هادي. حاولوا تبقى تستعملوا هاد لا ميثود. دونك انك كتنطلق من النتيجه، هادشي بيان سيغ في البغويون، كتبقى تنطلق من ديك النتيجه اللي قالك وصل ليها، وكتمشي بواحد. فاش كتوصل لواحد المرحله غتستعمل فيها واحد المعطى من المعطيات اللي هو هذا، كتم مراجع عكسيا. يعني اخر مرحله وصلت ليها كتولي عندك هي الاولى كتبدا بها. انت كتمشي عكسيا، واحد جوج ثلاثة. فاش كتبدا بهاد ثلاثة عاد الوغ هذا تمرين من ناسيونال دو نورمال 2016. دونك قالك تطبيق مبرهنات الطاف. حتى الا كنتي مازال ما قريتيش دالة الاكسبونونسيال، قرا عليها واحد شويه ديال الخصائص، عاد رجع شوف معنا التمرين، اولا انتظر حتى تبدا بدالة الاكسبونونسيال ورجع مزيان لهاد التمرين لانها تقنيه مهمه بزاف. الوغ on appliquant طف على هاد لا فونكسيون، عطيك لا فونكسيون، عطيك لانترفال 0 اكس، قالك مونطري كو ان او تيتا كيساوي لنا اكس على واحد ناقص او موان اكس. دونك سهل عليك الامور. قالك المبرهن اللي تخدم المجال و لا فونكسيون. دونك حنا غن كيلكو سوا اكس ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. دونك عندنا نعتبر هاد لا فونكسيون اش اللي كتضرب لنا تي ب او موان تي. هاد h est continu sur l'intervalle fermé 0x. h est dérivable sur l'intervalle ouvert 0x. Donc d'après TAF, دابا انت غتكتبها كامله دابخي لو تيوريم دي كروسمون فيني. هنا هادو 10 بحال اخر. دونك il existe un θ، هما سموه θ، qui appartient à un intervalle ouvert 0x tel que h de x اللي هي اكسبونونسيال ديال موان دو اكس موان h دو زيرو. h دو زيرو غتعطيك اكسبونونسيال ديال موان زيرو غتعطيك دونك واحد على x موان زيرو، c'est-à-dire x est égal h prime de t، h prime de θ غتعطيك موان او ديال موان θ. لانكم عارفين ان لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال ديال او اكس كتساوي لنا او بريم دو اكس في او ديال او دو اكس. هادي هي اللي خدمت. دونك صافي دابا غير غادي تلعب عليها شويه. سوسي امبليك كو او غتقاد الحساب ديالك وصافي. نو غنضرب في الموان، تخلص بعدا من هاد الموان هذا غتولي عندي 1 موان او دو موان اكس ايتيغال ا او موان تيتا. دابا كنعرف انا ان او ديال موان اكس كتساوي لنا واحد على او دو اكس. يعني هادي او ديال اكسبونونسيال ديال موان تيتا هي واحد على او تيتا. دابا انا غنقلب هادشي، الا قلبت كلشي غيتقلب هنا وهنا. دونك سيتادير اكس على واحد موان او موان اكس ايتيغال او دو تيتا. بغيتي تعاود تجيبها لهنايا دونك سيتادير او تيتا ايتيغال كما دونك دو لو ريزولتا دوموندي. دابا هادي راه مفيهاش. دابا هنا نبداو في هاد التقنيه اللي قلت لكم، كتنطلق من هذيك اللي باغي تبين كتمشي عكسيا. دابا هما قالوا لي دو ا montrer que quel que soit x supérieur à 0. مناش غتستنتجها اون ديدوير من هاد الاولى. دابا انت غتنطلق من هادي وحاول توصل لهادي. دونك غنشوف شنو هادشي اللي غندير دابا في لو برويون. واحد موان اكس انفيريور ا او موان اكس. دابا دير عينك على هادي، انت راك باغي توصل لهادي. يعني شنو غادي دير؟ هادي هادي سوسي امبليكو هادي نجيبها لهنايا واحد موان او موان اكس انفيريور ا اكس.
زيد اشنو خصك دير؟ هذه خصها تكون في المقام يعني، وهذه ديفيرونت دو زيرو. إلي ديفيرونت دو زيرو. علاش؟ إكس ستريكتومون سوبيريور à زيرو. إكس ديفيرونت دو زيرو يعني ميمكنلي نقسم عليها. إلا قسمت عليها شنو غيبقى عندي هنا؟ واحد، وهنا إكس على واحد موان أو موان إكس. شكون هي هادي؟ هي أو تيتا. أنا وصلت لهادي أو تيتا اللي غادي ننطلق منها. دابا نتا صافي من هادي غادي ننطلق. دابا هادي آخر مرحلة. دابا فاش وصلتي لواحد المرحلة أنك غتستعمل شي نتيجة من النتائج كتوقف تماك. هادي هي لا ديرنيير ليطاب. نسيتي نتا دو تخوا غتنطلق من تروا. دونك قلنا quel que soit x supérieur à 0 donc بعدا θ appartient à l'intervalle 0x ياك. دونك هاد θ هذا دونك θ supérieur à 0 انا غنكادريه لهذا. دونك قلنا donc quel que soit θ de cet intervalle là on a θ0 inférieur à θ. Ceci implique que un trouble exponentiel دالة تزايدية e de 0 inférieur à e de θ. C'est-à-dire e de 0 هو واحد inférieur à e θ هو x d'après la question précédente هو x sur 1 moins e moins x. دابا عاد كتبقى هذه هي المرحلة الثالثة. دابا غتمشي عكسيا. دونك غتمشي هذه دابا انت راك هنايا ياك. دابا غتجي لهنايا غتبقى تمشي عكسيا. يعني شنو درنا هنايا؟ صافي هذه غتجيبها لهنايا ضربها في واحد. سيتادير الا ضربتها في واحد غتعطيك واحد موان اكس انفيريور ا اكس. دونك سو كي امبليك كو هذه غتجيبها لهنايا. قلنا ان موان اكس انفيريور ا او دو موان اكس. دو لو ريزولتا تكتب اون فان قلنا طنطن. ها وصلت لهاد لو ريزولتا. D'abord, on va appliquer la même méthode pour la question, la deuxième question. طب قال لك montrer que quel que soit x supérieur à 0 هذه. طب انت غتنطلق من هذه في البرويون. فين بعدا باش نبين لكم البرويون راه بادي من هنايا حتى لهنايا. صافي هادشي في الورقه ديالك انت فاش كتبدا في البروبر. الورقه ديالك كتبدا من هنايا. قلنا تيتا كي ابارتيان à l'intervalle طن وكتبقى غادي. دونك حنا قلنا θ راه دونك 0 و اكس. نشوف منين غادي نبدا. انا في البروية. هادشي اللي غندير دابا في البروية يعني اكس زائد واحد انفيريور ا اكس. وكندير عيني على هادي. دابا خصني نلقى هادي نحاول نرجعها على هاد الشكل هذا ياك. يعني سو كي امبليك كو ان هاد اكس نخليه هنايا انفيريور ا اولا par exemple واحد نخليه هنايا وهنا e de x moins x. ceci implique que شوف هنايا هذه راه فيها e de moins x. انت هذه تكون في راسك ان e de x في e de moins x هي واحد. لان شنو كدير e de x في e moins x هي كتجمع هاد x moins x هي e de 0 اللي هي واحد. دابا هاد واحد شكون هو في نظركم؟ هذا راه هو او دو اكس في او دو موان اكس. هنايا عندي او دو اكس موان اكس. دابا شنو غادي ندير في نظركم؟ هذه غنجيبها لهنايا وهاد اكس غنجيبو لهنايا باش نعمل. سيتادير اكس انفيريور ا او دو اكس نعمل عامل لي واحد. هذه الا رجعت هنا لهنايا غتولي موان او دو موان اكس. صافي. سيتادير هذه اللي هنايا سيتادير هذه بيان سور لي ديفيرون دو زيرو كار اكس est strictement supérieur à زيرو. اكس على واحد موان او موان اكس strictement inférieur à e de x. اللي هي دابا ها انت وصلت ل او دو تيتا. وصلت لهذه اللي وصلنا لها في الاول. يمكن لك تنطلق منها. صافي غتوقف هنايا. فاش كتوصل لواحد المرحله انك يمكن لك تستغل واحد لو دوني من لي دوني او لا سؤال من الاسئله اللي سبق لك جاوبت عليه كتوقف. دابا غتنطلق. هذه شكون هي؟ هذه هي او تيتا. او
اكسبونونسيال ديال او تيتا، يعني غتعتمد على هاد لونكادرومون هادي. قلنا تيتا طنطان صغر من اكس، دونك يعني انت منين غتبدا؟ هذا غير في البروية غتقول on a donc θ strictement supérieur à x, ceci implique que Eθ strictement inférieur à E de x، c'est-à-dire O de θ. حنا هي هادي حنا وصلنا لها، O θ هي هادي. دابا انت غير باش تعرف منين غتبدا، صافي راه بالك منين غتبدا. O θ هي x على واحد موان E موان x strictement inférieur à E de x. دابا كنت راك كتم راجع باللور دوك المراحل اللي درتي في البرويون، ها انت من هنايا بقى راجع باللور. ها انت بديتي من هادي لهادي، شنو درتي؟ هادي مثلا نسميها مرحلة 5، هادي 4. دابا راك خصك تنتقل لهاد 4. يعني اشنو غدير؟ هادي غتجيبها لهنايا. شوف هذا الشيء اللي درنا هنايا، كتمشي عكسيا. اخر مرحلة كتولي عندك هي الاولى. دونك بديتي من هنايا، هادي 5، ها 4، ها 4 3 2 1 ولا داكشي المهم. دابا يعني هادي شوف من هنا لهنا شنو درنا؟ يعني هاد لاكونتيتي جبناها لهنايا، هادشي اللي غدير حتى هنايا. يعني غتعزل اكس. ceci implique que x strictement inférieur à e de x عامل واحد موان e موان x. دابا هادي خصك شنو درنا حنا؟ كتمشي لها عكسيا، غادي تنشرها لان حنا عملنا في الاول هي e de x. هادي الا ضربتها في هادي غتعطيك موان زان او دو اكس في موان او موان اكس، غتعطيك هادي هي ناقص هي او دو اكس في او دو موان اكس. هادي قلنا تعطيك او دو زيرو اللي هي واحد. دابا هادي عطاتنا واحد. دونك سو كي امبليك كو اكس بلس ان ستريكتومون انفيريور او او اكس دو لو ريزولتا دوموندي. دابا ها انت حاول تابليكي لا ميم ميثود على هادي 3. On déduire donc quel que soit x strictement supérieur à 0, on doit on déduire celle-là. دابا غنطلقو دابا غنطلق من هادشي في البغوية اللي غندير دابا 0 strictement inférieur à ln x e de x على e de x moins 1 على x. دابا انا خصني نتخلص من داك ln، يعني ندخل بالاكسبونونسيال. الاكسبونونسيال ديال 0 هو واحد، هادي مشى لها الين مع الاكسبونونسيال مشى، بقى عندك اكس في او دو اكس على او دو اكس موان زان. هادي عطاتني اي دو اكس. انا دابا غادي عكسيا، وكان وعيني على من؟ على هادي اولا على شي وحده في هادو. دابا راه يمكن لك اما تكون عينك على هادي على هادو اولا على هادي. يمكن لك تستغل هاد لي دوني. يعني الا بغيتي تستغل هاد لي دوني خصك تعزل اكس. غنشوفو نستغلو هادي بعدا. شوف هادو قريبه شويه لهادي ياك. هادي مع او طيطا هي لهنا عندك او دو اكس قريبه لها. شنو غندير انا؟ يعني قلت لكم هذيك او دو اكس دابا الا بغيتي تتخلص من هاد او دو اكس خصك تضرب في او دو موان اكس. دابا الا ضربتي في او موان اكس غضرب فيهم كلشي. او دو موان اكس هنا غتعطيك لا خليك من هادو. دابا حنا غنتعاملو غير مع هادي، غير هادي بعدا. اشنو غندير؟ غنضرب غير هادي البسط المقام في هادي. اما الا ضربت او موان اكس مع هادي ما غتبقى ليها التعبير مختلف على هذا. دونك لا، خصني نضرب انا غير هذا، نضربو في او. شنو عندي هنا اكس، اشنو غادي ندير؟ غنضرب البسط والمقام في او موان اكس، وهنا او موان اكس. هادشي اللي غادي ندير. يعني هادي واحد غير هاد العدد ضربتو في نفسو قسمتو على نفسو، ماشي ضربت هاد لي كونتيتي كاملين، ماشي ضربت المتفاوته كلها. دابا هادي او اكس في او موان اكس غيعطيك واحد. دونك غيبقى عندك هنا واحد اكس، وهنا او دو اكس في او موان اكس غيعطيك واحد، وناقص هادي ناقص او موان اكس، وهادي راه هي او دو اكس. دابا شكون هادي؟ هي او دو تيتا. هادي هي او دو تيتا، وهادي هي او دو زيرو، وهادي هي او دو اكس بيان سور. دابا انت وصلتي لواحد النتيجه، انت وصلتي لواحد المرحله يمكن لك تطبق فيها نتيجه من النتائج السابقه. يعني هنا توقف شنو بان لك هذيك يكتبها. دونك غتقول لنا تيتا قلنا
تيتا ما بين الزيرو والإكس. دونك اكسبونونسيال اي كوم هذا كامل في البروية. انت دابا غتبدا من هنا، دابا بديتي في البروب، قلنا تيتا اون كادر. دونك اي كوم la fonction exponentielle est croissante sur R, strictement croissante, on aurait donc E de 0 strictement inférieur à E de θ strictement inférieur à E de X. C'est-à-dire E de θ هي اش هي عفوا O de 0 هي 1 strictement inférieur à E de θ هي X على 1 ناقص E moins X strictement inférieur à E de X. دابا انت راك عقال شنو درنا؟ دابا كتمشي عكسيا انت في هذه المرحله هذه، ولكن من كيفاش وصلنا لهذه؟ يعني هنايا كنا هنايا دابا انت خصك شنو خدمنا هنايا؟ ضربنا في او دو موان اكس. دابا حتى انت في هذه المرحله المواليه، دابا مثلا سميتها هذه هي شحال من مرحله، شحال هذه رقمها؟ هذه 3، هذه 2، هذا 1. دابا حنا بدينا من هنايا من 3. دابا هذه 3 شكون غيكون تابعها؟ 2، يعني ضربنا في او دو موان اكس. سو كي امبليك كو راه ضربت غير لهاد العدد هذا في نفسه، قسمته على نفسه، ما ضربتش جميع الاطراف المتفاوته. دابا اكس غنضربو في او دو دابا اكس في او دو اكس. هنا شنو غادي تضرب حتى هنا كذلك غضرب او دو اكس. هنا غتولي عندك او دو اكس موان زان. دابا انت راك كتمشي عكسيا، ضربتي هنا في او دو موان اكس فاش كان عندك هاد او اكس. دابا انت ما عندكش هاد او دو اكس، ما يعني ما غضربش في او موان اكس، غضرب في او دو اكس. دونك هادي سيتادير اكس في او دو اكس هادي تنطان. دونك هنا قلنا ضربنا البسط والمقام في او دو اكس، هنا ضربنا في او دو موان اكس، هنا ضربنا في او دو اكس. هنا مثلا دخلتي بالاكسبونونسيال، هنا كتدخل بالالين، كتمشي عكسيا. المهم تدربوا عليها راه غتبان لكم. هنا هاد او دو اكس ما توشيناهاش صافي. دابا غتدخل سوسي امبليك كو الين دو 1 هي 0 انفيريور ا الين ديال هاد لا كونتيتي كلها، نتوما غتكتبوها اكس او دو اكس على او اكس ناقص 1 انفيريور الين او دو اكس غتعطينا اكس دو لو ريزولتا دوموندي. كنتمنى تكون هاد لا ميثود استوعبتوها، بقاو تدربوا عليها، غتفيدكم كثير. ونلتقي مع تمارين اخرى. شكرا لكم.